البارحة هلت هماليل ورعود، ما عاد يفرق شامها من يمنها، إلين هبت من صلا دارنا نود، دار السعود مزبنة من زبنها، نود تبشر بالسعد كل مضهود، من طارف حدود اليمن لعدنها، أبطالنا تبذل لهم كل مجهود، وتغيثهم في السر ولا علنها، حنا زنود اللي وقف ماله زنود، وحنا حماة الدار واللي سكنها، قواتنا لابانت حشود وحشود، تاتي ملذة النصر من جهنها، يشهد ان التاريخ والعالم شهود، يوم الكويت استنزحت من وطنها، وشهر حصان ما على ما قفه زود، ورد الكويت بخطة قض منها، مفقود يا الغالي ولا انتهم مفقود، خليفتك سلمان يرخي رسنها، ويعطى على كبد العد الشام خطود، تفرح به كبود ذبحها حزنها، العود غاب وبان في غيبته عود، له كلمة تعرف ويامر وينهى، يا سيدي سلمان يا ترثة سعود، ما عاد فيها هدن تنه تدنها، اما النصر ولا الشهادة وذا الفود، هذه هي اكبر مهنة نمتهنها، نجدد البيعة وحنا لك جنود، النفس لاجل رضاك يرخص ثمنها. سلامتكم، غريب بن هادي الفطيح.